السلام عليكم البنات، جيناكم اليوم فيديو جديد. كنتمنى نلقاكم صحة وسلامه وطول العمر وتكونوا ولفتوا الحجر الصحي. وكما وعدتكم هذا الجزء الثاني ديال الفيديو ديالي ديال مشترياتي من اسطنبول. اليوم كنت وعدتكم باش غادي ندير فيديو على les accessoires اللي شريت ونشارك معكم ونوريكم اللي راه كاينه حويجات زوينين ورخاص رخاص رخاص في المتناول ديال كلشي. وباش ما نطولش عليكم قوة البلا بلا بلا بلا، غادي نبداو بهاد ال collier. هذا هو عقيق وتيلمع مزيان، فيه اللمعان، ما باينش في الكاميرا واقيلا، فيه واحد اللمعان غريب زوين بزاف محجر. وخديت بزاف ديال اللوينات، الصراحة حمقوني مشبكين. وخديت هاد اللوين حتى هو في هاد المخدر كيحمق، روعه روعه روعه. خديت ديال العنق وخديت له حتى ديال اليد ديالو، خديتهم بجوج كيمشيو. لوينات كيحمقوا الصراحة زويونين. تمنيت لكم ولا تمشيو، يعني حاجات بسيطة ما غالياش وفي نفس الوقت شي حاجة اللي هي شيك وزويونه وعندها قيمة. بصراحة انا عجبوني. وخديت هاد اللوين تاني، هاد الشويبي زويون. وهادو ديال اليد خديت منهم جوج، خديت منهم لوينات الصراحة، هذا وهذاك. وبلا خلاص les cadeaux اللي راني عطيت منهم، صراحة شي حاجة اللي زويونه، شكي تيجيو في اليد زويونين. خدات ليا ولبنتي بصراحه، هادو خديتهم لبنتي، داكشي زويون. وخديت هاد القلادة حتى هي زويونه بصراحه، كتجي حليل حتى هي بالخيط، زويونه حتى هي 400. وخديت هاد الحويلقات، تيحمقوني الحوالق طوال، تيحمقوني، تيجيو زويونين بصراحه، 400 حتى هما، شي حاجة اللي زويونه، شكيل زويونه، عجبوني. وكما قلت لكم يعني حاجات بساط وفي نفس الوقت رخاص. وخديت هاد الشكيل تاني رومي بلدي، تلبسيه معايا شنو ما بغيتي. ونقول لكم يا البنات الاغلبية ديال هاد الشيء راه ما تيفوتش 10 ديال الدراهم، ما تيفوتش. هادو راه غير بشي 5 دراهم. هاد الشكيل هذا خفيفين ديال ديما حتى هما، خديتهم بنتي. وخديت هاد البوغوسين، هاد الزويونين هادو خديتهم ليا سواري زويونين حتى هما، عجبوني. شي حاجة اللي زويونه وما كايناش بزاف، ما مداولاش بزاف، زويونين. وخديت هادو البنات اللي كيديروا قوة التقابي في وديداتهم، ثلاثة يعني كيجيو جوج كيف كيف، وحدين صغارين، هادو بجوج نفس الشيء حتى هما. نتوما 6 الليرات هي راه مكتوبة فيهم. يعني قلت لك حويجات تويشيات زويونين ورخاصو في المتناول ديال كلشي. وخديت هاد ال broche هذا حيت اصلا عندي واحد ال collier بالحلقات وبالخاتم في نفس تقريبا بحالو كيشبه له بزاف، وقلت ناخذ، لقيت هذه شي 5 دراهم، قلت ناخذها حتى هي. وهذا نتاع شانيل خديتها هي والخاتم، الخاتم ديالهم تيجي حتى هو زويون. عجبتني بصراحة شانيل، شي حاجة اللي نقية وما كثيراش زعما، ماشي كلشي كيديرها. شي كي كتجي يعني شي حاجة روعه. انا راه درت روينه في تركيا، بقيت غير شري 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 شري. وخديت هاد الشكل الثاني هكا، بيني وبينكم عجبني. وخديت حتى الذهبي ديالو، حتى اللون الذهبي ديالو خديت جوج، باش كي تكون لابسه الصفر ندير الصفر مع البيض البيض. تمنيت لكم يا البنات تكونوا معايا وتشوفوا بعويناتكم، والله داك الشيء غزال وشهوة منه في الصراحة. الله هذا تاني. وخديت هذا حتى هو كما وريتكم. حتى هو ظريف. هذا خديته لبنتي بصراحه، زوين. وهنا هذا خديت، يعني راه خديت كثر من هادشي، بصح راكم عارفين ضروري خصك تعطي les cadeaux. مزية كاينين كنعطيو les cadeaux موجودين. وخديت هاد المعلقات غزيولين غزيولين كيحمقوا، زوينين. شوفوا شحال حليلين. خديت الابيض وخديت حتى في ال doré ذهبي هكا بهذا الشكل. خديت جوج ديال اللوينات. شتي شحال زوينين، كيحمقوا غزالين. شي حاجة اللي نقية وما نداولاش. وخديت هاد المصحف، ماشي من les accessoires، بصح قلت نوريه لكم، نشاركو معكم. مصحف كامل مكتوب كامل كامل غزال. خديت واحد الوالدة ديالي وجبت واحد لراسي غزال، مبغاش يتجبد. المهم انا شاركته معكم وريته لكم. وخديت شي porte-clés ات، شي حاجة يعني خديتهم غير cadeau يات، وخديت حتى لراسي شي وحدين زعما كاينه، قلت نشاركهم معكم تشوفوا شنو كاين. وكاين اللي مازال ما عطيتو حتى حاجه. ايوا قلت انا ها هي هذه حجره زرقاء، هذه اللي العين زرقاء اللي تيديروا زعما كاينه على العين ديالهم. تيامن بهادشي د الخرافات. انا غير عجبتني حجره الصراحة وصافي. خديت هادو، خديت شكيلات، خديت هذا حتى هو على شكل تسبيح. وخديت هادو ديال tour اسطنبول هاد الشكل. وخديت واحد في اللون ديال الراية ديال اسطنبول نيت وصافي. وهاد الشيء اللي كاين، هادشي اللي كاين شاركته معكم ووريتكم شنو كاين. هادشي كلشي هي برخصون، راه ما غاليش. وكنتمنى يكون عجبكم الفيديو ديالي وشاركت معكم كلشي. ونتمنى نلقاكم ان شاء الله في فيديو اخر بصحة والسلامه. نسيت ما وريتكمش هذا اللي في يدي، غزيول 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 ديال القطيوطه. نتمنى ان شاء الله يلقاكم بصحة والسلامة. وإلا عجبكم الفيديو شاركوه، وما تنساونيش من الجرس وديروا لي like. وبسلام عليكم، تنتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.